دين يأمرك بالجوع، كيف يكون دين يسر؟ هكذا تسمع المحاربين للإسلام يتكلمون. والله سبحانه وتعالى في آيات الصيام يقول: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. والأعجب أنه أثبت العلم الحديث أن من أهم أساليب الوقاية والصحة العامة للجسم كثرة الصيام. لذلك في هذه الحلقة سنتعمق أكثر في تشريع الصيام. ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. دكتور، بتخصصك الله يعطيك الصحة والعافية، فائدة الصيام شو يفيدنا من ناحية التغذية؟ لقد سألت عن عظيم. الصيام طبعا أول شيء لازم تعرفون أن أول ميزة للصيام هو تجديد خلايا الجسم بالدرجة الأولى. لذلك من أشهر الدراسات التي قام بها العلامة والبروفيسور أندري ويلر، وهو يعتبر أستاذ الماستر في علم التغذية والغذاء في العالم. أندري ويلر سوى دراسة عن الصيام الإسلامي، وأثبت في هذه الدراسة سبحان الله بأن الجسم يجدد 11% من خلايا جسمه في 10 أيام من الصيام المتواصل. 10 أيام من الصيام الإسلامي المتواصل. لما سوى الدراسة كمل 20 يوم، شاف أن تتجدد 45% من خلايا الجسم. لما كمل الدراسة إلى 30 يوم وجد أنه تتجدد 100% من خلايا الجسم بالكامل. الصوم ركن من أركان الإسلام، ونحن نصوم رمضان طاعة وانقياد لله سبحانه وتعالى دون أن نسأل لا عن الأثر ولا عن الحكمة. الله سبحانه وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. ولكن العلم الحديث أثبت أن الصوم ظاهرة صحية فطرية للإنسان، كما قال البروفيسور الروسي الشهير نيكولايف في كتابه المشهور أيضا الجوع من أجل الصحة، أنه يجب على الإنسان وكل الناس خاصة في المدن الكبيرة أن يمتنعوا عن الطعام لمدة 3 أو 4 أسابيع في السنة كي يحصلوا على صحة طيبة وممتازة. تجديد خلايا الجسم يضيف 3 عوامل أساسية في جسم الإنسان. أول شيء سرعة البديهة وقوة الذاكرة. 2 قوة المناعة وتحملها للأمراض والأوبئة المنتشرة في هذه الأيام. وأما الأمر الثالث والأخير هي تجديد خلايا الجسم يؤدي إلى تجديد في قوة الجسم النفسية زائد البدنية. بالنسبة للصيام لجسم الإنسان لتنشيط الخلايا، عمل الخلايا في جسم الإنسان، الجوع شيء ضروري. أصبحنا ناكل نحن مش لما نكون جعانين، نحن بناكل لأنه وقت الطعام. أصولا من الناحية البيولوجية الإنسان بياكل لما يكون جعان. سايمون، أنت أسلمت شهر 3 مارس، وبعدها بشهرين دخل علينا رمضان. حدثنا عن أول يوم صيام، كيف كان شعورك، ماذا أحسست؟ Okay, so from taking Mashhad in March through to, I think, was it the middle of May, end of May, beginning of June, was Ramadan. So it was a very short period of time. And I knew it was also going to be the longest days. I've never fasted before, so to start for 18 hours is probably, it was a shock, and I was worried. I didn't think I was going to be able to do it. حقيقة هنا يعني يطول النهار في الصيف لدرجة أن الليل فقط يكون لمدة 2.5 أو 3 ساعات، وربما في الشتاء يقصر النهار يكون 6 ساعات فقط. ومع ذلك سبحان الله بطبيعة الجو والحالة، الجو لطيف بارد غير حار غير شديد الحرارة، لدرجة أن الرجل الذي يبلغ 70 من عمره يصوم بدون تعب ومشقة. فسبحان الله جعل الله هذا الجو اللطيف يتوائم مع طول النهار ودرجة الحرارة المرتفعة مع قصر النهار في الشرق، فيستطيع المسلم هنا أن يؤدي عباداته وهنا أيضا أن يؤدي عباداته. دكتور، في بعض الدول الغربية يصادفهم رمضان في الصيف، فيصل الصيام من 15 إلى 18 ساعة. شنو تنصحهم عشان يحافظون على أنفسهم على طاقتهم؟ أول شيء الله يكون في عونهم. الشيء الثاني، هناك بعض النصائح اللي ممكن يسوونها: أن يكثر من النوم، أن يؤخر السحور، أن يتناول الدهون بكمية كبيرة في وجبة السحور، وأن لا يرهق نفسه بمجهود رياضي وتفكير في فترة الصيام. هو بعض الصعوبات عدم فقه الأحكام الشرعية، فالله سبحانه وتعالى قال:
الإنسان المسافر أو الإنسان المريض له أن يفطر، فعندما كذلك الإنسان الذي يجد مشقة وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. الصيام في الإسلام هو الأيسر في التطبيق والأسهل في التحقيق، وكما تعلمون أن الصيام كتب علينا نحن كمسلمين، وكتب أيضا على كل الشرائع السماوية السابقة، حيث قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. ومن سهولة ويسر الصيام في الإسلام أن الله سبحانه وتعالى أمرنا أن نصوم شهر واحد فقط في السنة، 360 يوم نصوم منهم فقط 30 يوم. والله سبحانه وتعالى ما أمرنا أن نصوم اليوم كامل، فقط من طلوع الشمس إلى غروبها، وبعد ما تغرب الشمس تأكل كل ما تريد. وأيضا الله سبحانه وتعالى من يسر هذا الصيام خفف على المسافر وعلى المريض. ولو نلاحظ عندما نقرأ آيات الصيام الله سبحانه وتعالى يقول: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. ما هي طبيعة الصيام في الشريعة اليهودية؟ Fasting for us is something which is a critical part of the Jewish religion, especially on the day of Yom Kippur. You fast for 25 hours from dusk until an hour after the next dusk. There are various other fasts during the year to commemorate different events which are observed by some Jews. نريد أن نعرف عن طبيعة الصيام في الديانة المسيحية، يا ريت لو تحدثنا عنها. The answer is not very simple, I'm afraid, because there are different groups of Christians and they have different practices. At one time, fasting was quite strict and was universal throughout the Christian community across the world. But over the centuries, things have changed. About half the Christians in the world are the Roman Catholic community, and they will observe fasts on Fridays, and particularly on Ash Wednesday and Good Friday, just before Easter. And this fast will be a fairly strict fast, and they will also fast for the 40 days between Ash Wednesday and leading up to Easter, Good Friday and Easter. There's no 30-day fast for everybody unless something terrible happens, like, for example, if a Torah, Sefer Torah, which has our Holy Scripture in it, if that gets dropped in front of a congregation of people, everybody is meant to fast. Some people say for 40 days from dawn to dusk. Some people say for 3 days for the next Thursday, Monday and Thursday. But hopefully that never ever happens. In recent years, in recent decades, the Catholic Church has become a bit more relaxed about fasting. In the Protestant churches, a very different pattern happens. And there, fasting is not linked to a calendar or to any kind of regular routine. And this may be in response to a particular need or a particular crisis. انتشرت حمية جديدة أو ما يسمى بالرجيم الغذائي في بريطانيا للدكتور مايكل موسلي، وهي ما تسمى 2 في 5. باختصار شرحها يعني أنك تاكل كل ما تريد 5 أيام في الأسبوع وتمتنع عن الطعام 2 يوم في الأسبوع. وما علموا أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم من سنته أنك تصوم الاثنين والخميس، يعني تصوم 2 يوم من كل أسبوع. وعليه الصلاة والسلام قال: الصيام جنة، أي وقاية من الأمراض ووقاية من الذنوب. أثناء الصيام يتوقف دخول المواد المسمة على الكبد بشكل أنه الكبد بيصير عم ينظف حاله، عم بيعمل مثل إعادة تنظيم. لذلك بنلاحظ نحن أحيانا الصيام في رمضان أنه أول 2-3 يوم صعبين، ولكن بعد منها بتصير متعة. حتى غير المسلمين اللي هم السعوديين اللي هم يعني ممكن ما عندهمش فكرة قوية أو فكرة بسيطة أو فكرة عن الإسلام، يعني تحس إنه يعني بيقول لك أنا بصوم 3 يعني 2 يوم وأفطر 3 أيام، يعني بيسموها بالسويد 2 و3. سمعنا دكتور عن الرجيم أو الحمية اللي يسمونها في بريطانيا 5 في 2. شنو رأيك فيها هذه؟ طبعا هناك أكثر من 10,000 رجيم في العالم. 10,000 أكثر بوايد. وشيخ حط خطين تحت كلمة كلهم يؤدون إلى نزول الوزن. يعني سالفة هذا ينزل هذا ما ينزل، هذا أمر مو قابل للنقاش، لأن كلهم ينزلون. ولكن ما هو النظام الغذائي الذي يغطي جميع الفيتامينات والمعادن والأملاح التي يحتاجها الجسم لبنائه؟
واللي نزول وزنه بنفس الوقت. إذا تبون نتكلم عن الرجيم، هذا نظام 5 to 2، إن الإنسان ياكل اللي يبيه لمدة 5 أيام بإفراط، ويا يومين ياكل أقل من 500 سعرة حرارية باليوم. فهذا تجويع شديد جدا للجسم، ومن ثم انفجار كامل. هل يستطيع الإنسان أن يفعل هذا النظام مدى الحياة as a lifestyle كأسلوب حياة؟ صعب. من الصعب جدا. صحيح. ولكن ربطها بصيام النبي عليه الصلاة والسلام اللي هو دعا فيه المسلمين، اللي هو انه يصوم يومين في الاسبوع اللي هم الاثنين والخميس. وهم طبعا هم اللي مسوينه اجانب، فهم يحسبونها 5 ايام الاسبوع، نعم، ويومين ويكند. نعم. هم ما يحسبونها اثنين وخميس. هذا الشيء الاول. الشيء الثاني، احنا بالايام الصيام العاديه على الاقل ناكل 1500 2000 سعره. نعم. هذا بايام الصيام العاديه. نعم. 500 سعره هو معناته تجويع كامل، وبعدين هو يمكن ياخذ السعرات الحراريه الصبح، فمعناته هو مو صايم الصبح، وبعدين يظل طول الليل متوهق وما يقدر ياكل شيء. فهو ليس له علاقة نهائيا بالصيام الإسلامي. الصيام الإسلامي جدا مفيد وصحي، وأنصح أن الواحد يصوم على الأقل يومين بالأسبوع أو 3 أيام بالشهر. هل أحببت رمضان؟ ما أجمل شيء حصل لك في رمضان أنت تذكره؟ I suppose I felt more connected to the Ummah because we're all doing it at the same time throughout the world. It made me feel more at peace. I think physically I almost felt better. مو بس تجربة الصيام جميلة، حتى أجواء الصيام جميلة أيضا. امرأة فلسطينية كبيرة في السن، سبب استشعارها للتشريع الإسلامي في الصيام جعل لورن بوث تغير كل حياتها. باختصار أسلمت. Why do you fast in Ramadan? Why? What is the point? And she said to me, I fast in Ramadan to remember the poor. Allahu Akbar. This mother who had nothing in dunya, nothing, will never have perhaps anything in life. She was humbling her heart for other people who had less. What is this? This woman who knew only tribulations was emptying her stomach to thank God. For an empty stomach, what is this? And I thought at that moment, Sheikh, if this is Islam, I want to be Muslim. إعجازك الحق المبين وهداية للسائلين، لا باطلا بين يديك بل نور فاجر ويقين. تكلمنا في هذه الحلقة عن فوائد الصيام النفسية والصحية، وأنها نعمة كبيرة من الله سبحانه وتعالى. ولكن بلا شك أن للصيام فائدة إيمانية كبيرة جدا. فلقرب الصائم من الله سبحانه وتعالى جعل له دعوة لا ترد. النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: 3 لا ترد دعوتهم، وذكر منها الصائم حين يفطر. لو لاحظتوا معاي عندما نقرأ آيات الصيام في سورة البقرة، ختم الله سبحانه وتعالى هذه الآيات بآية الدعاء العظيمة. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فليعرف الصائم أن له دعوة لا ترد، فليجتهد بالدعاء. سكت الوجود لأن حرفك قال حقا مبينا صادقا برهانا، أنت الحقيقة لا الظنون تعالى، من بالحقيقة أنزل القرآن، وحويت أسرار الوجود وبك الجمال لك الخلود، يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود، وحويت أسرار الوجود وبك الجمال لك الخلود، يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود. أنا ما بيشعر أن هذا البرنامج هو برنامجي، هذا البرنامج هو برنامجكم. كل واحد فيكم ينوي من الآن أن يكون داعية لله سبحانه وتعالى ولو بآية. ارسل رسالة أو صورة أو فيديو
وأنا بإذن الله راح انشر لكم كل هذه المقاطع اللي تكون مناسبة لعظمة هذا الكون، وأنها تكون تتكلم عن حكمة التشريع الإسلامي. ارسل الآن إلى موقع نون ولا تتردد.